الدنيا شوب سبحان الله، ومي قليلة، يعني حتى المي ما عم نقدر نتصرف بيها مثل ما بدنا، يعني مع انه المي هي اللي تبرد لنا جسمنا، بس ما في مي. والله شيء غاسي يا حجي، شوب غاسي وخيام، ويعني احترقنا والله احترقنا. شوب نار والله، جعل علق علقين بالليل وبالنهار، بالليل بق وبالنهار ذبان وشوب من الكل يعني. مي حارة، إيه والله احترقنا، المعينة بالله أحسن شيء يا عمي. في ظل ارتفاع درجات الحرارة وموجات الشوب القوية عم بتزيد معاناة أهالينا داخل الخيام بشكل كبير. لهيك فريق ملهم في كل سنة بيطلق حملة شوب، من خلالها بنقدم ألواح طاقة شمسية ومراوح وبطاريات، بالإضافة لمية الشرب وألواح الثلج، وكمان بنعمل فعاليات للأطفال، مسابح وألعاب مائية. الهدف من الحملة تخفيف جزء من المعاناة الكبيرة عن أهلنا النازحين. تبرعكم لحملة شوب رح يساهم بتبريد قلوب ناس كتير.